اسحب. طل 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 فهد. ايه؟ طل على الكاميرا. ايه؟ طل على الكاميرا. شو تسوي فهد؟ بهرب بقعد. ليش من هون طيب؟ لانه الجيش مش راضي يمرقنا. ليه مش راضيين يمرقوكم؟ ايه الممنوع. يلا روح. ألف كعكة مرة أنا. كم كعكة؟ 1000.